من قناة بالعربي في فيديو جديد. طبعا بعتذر لكم عن غياب الفترة اللي فاتت، غياب فترة طويلة جدا، لكن رجعنا تاني الحمد لله. طبعا شكرا لكم. واحنا وصلنا في الفترة اللي فاتت دي وصلنا 400 مشترك، فبشكركم جدا. وطبعا لسه في فيديو هينزل النهارده وفيديوهات تانية كتير هتنزل، منها الفيديو بتاع النهارده مهم جدا، هو عن تقديم الالتماس لو قناتك لا قدر الله اتقفلت وكده. في حبة نصايح هنقولها ومهم جدا وتاخدها في بالك جدا، عشان لو قناتك اتقفلت فانت تكون جاهز انك تقدم التماس. لو قناتك اتقفلت مثلا ظلم، اتقفلت مثلا عشان مخالفة واحدة زي انا كده مثلا. طبعا هنعلن كمان عن جيف اواي للقناة وعن سيرفر IPTV لمدة سنة، فدي هدية مني ليكم، اقل هدية اقدمها بسبب 400 مشترك، وده رقم كبير جدا. فيعني فرحان جدا ان انا بقدم الجيف اواي. طبعا ان شاء الله شروط الجيف اواي سهلة جدا، انك تعمل لايك للفيديو ده وتعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس، وانك تكتب تحت كومنت، تكتب مثلا تم الاشتراك في المسابقة. تمام. وان شاء الله هنعلن عن السحب يوم الخميس اللي جاي، يعني نقول مثلا هيكون 18 يناير 2018. فيعني فاضل مثلا نقول كده دلوقتي 6 ايام او اسبوع تقدروا تشتركوا في المسابقة. وان شاء الله هنعلن عن الفايز في يوم الخميس اللي جاي 18 يناير. وطبعا اي حد مكسبش فهي حظ اوفر، وان شاء الله ممكن نعمل جيف اواي تاني باذن الله. وبس كده، ده كان فيديو النهارده. سلام، كان معاكم عمر سيد من قناة بالعربي. Run free and dive into the sky. Hear the wind cry